السعر الرسمي لمجموعة من سيارات هيونداي وشركاتها كيا عن شهر 6، شهر العظماء ده يا جدعان، عيد ميلادي وعيد ميلاد ابويا، كل سنة وانت طيب يا حجيجة، مع الاتاوة اللي هي في الاقاويل الاخرى الاوفر برايس. بسم الله الرحمن الرحيم. ومش انا اللي حاطط الاسعار دي يا جدعان، وما اعرفش اذا كنتوا هتلاقوا العربيات دي اساسا ولا مش هتلاقوها. بداية الهونداي الاكسنت الار بي ال 20 ل 24 بتبدا من 350,000 ل 550,000 جنيه، والاتاوا او الاوفر برايس من 200,000 ل 251,000 جنيه، يعني نص ثمن العربيه كده. بسم الله الرحمن الرحيم اوفر برايس. الانترا الاتش دي ال 20 ل 24 من 417,000 ل 650,000 جنيه، والاتاوا بتاعتها من 140 ل 200,000 جنيه. السي ان 7 ال 2022 عشان انا ما لقيتش ليها 23 وما لقيتش ليها 24. شوف بقى دي اللي غريبه بقى، وانا استحي وانا بقول والله. السعر الرسمي بتاعها من 440,000 جنيه ل 615,000 جنيه، ده السعر الرسمي اللي عمرك ما هتسمعه في حياتك. الاوفر برايس عليها كام بقى يا باشا؟ الاوفر برايس من 400,000 جنيه ل 835,000 جنيه، يعني فوق ثمن العربيه مره وتلت اوفر برايس. وعندك التوسان ال 22 عشان ما لقيتش منها لا 23 ولا 24 من 1,040,000 جنيه ل 1,365,000 جنيه، والاوفر برايس هنا غريب شويتين بقى، من 25,000 جنيه لحد 745,000 جنيه. نروح بقى على شركتها كيا، الكيا جراند ستراتو ال 22 عشان ما فيش لا 23 ولا 24 من 540,000 ل 760,000 جنيه، والاتاوه بتاعتها من 660,000 جنيه ل 680,000 جنيه، يعني بتدفع ثمن العربيه مره كمان اوفر برايس. يعني لو انت وابنك كنتوا رايحين تجيبوا لكل واحد فيكم عربيه بالمليون جنيه ولا المليون 200,000 جنيه، لا يا باشا، هو انتوا هتجيبوا عربيه واحده وابنك يسرقها بقى، وان لم تنبسط فحاول ان تستمتع. واخيرا وليس اخرا الكيا سبورتاج ال 2023 من 1,170,000 جنيه ل 1,640,000 جنيه، وعندك اوفر برايس من 220,000 جنيه و100 ل 635,000 جنيه و100، عشان ال 100 دي اهم من المبلغ اللي فات ده كله. وعندي سؤال لرجالتي الفهمانين اللي انا بتعلم منهم، ايه الفرق بين عمود الكردان وعمود الكرنك؟